هيا تفرجي. صباح الخير، ما شاء الله، صباح النور. توصيل كاين عين مليلة، توصيل مازال مكاش. كتغير لي صاحبي، بارك الله فيك خويا. لا عجبتكش الاسعار تاعنا خويا، واش راح نقول لك، الاسعار كلش راه موضح في الصورة. جليد الدوادي يا خويا، لا تغد يا خويا، لا كتفرج في اللايف. ما شاء الله، نتوما راكم تتمسخروا بالناس، ماكم تبيعوا ما والو. قدام من مرة نشري عليكم ويقولوا لي عشية نبعث لك، وكي نعيط يقولوا لي نسيت. يا الأخت دوكا رانا باش نبعثولك، كيفاش راح نفهمك؟ وعندنا ضغط كبير، و même بالك ما باليش كل واحد كيف راه، واحد يريبوندي في page، واحد في فايبر، واحد راه عندنا بزاف. صباح الورد، صباح الخير، صباح الخير. خلي لي واحد rose. OK ما شاء الله، ربي يعاونك، بارك الله فيك بشير خويا. هذا الكل بالنسبة لل solde تاع اليوم، رانا ان شاء الله كل يوم رانا نجيبو solde. عندنا هذا الطاقم تاع 250,000، طاقم تركي هذا بالصينية تاعو، ها هو. بلاطوات هذو كاين صغير moyen كبير، 125، 135، 145، هذوك المدورين مازالوا متوفرين. argenté ال plateau تاع اليوم ها هو. كاين كمية يعني. قال لك روحي لطنجة تلقاي la commande تاعك. oui صح، انا هضرت معاك وقلت لي من بعد confirmer لك وما كونفيرميتيليش، قلت لك انا على غدوه الصباح وانتيا ما رحتي ما عيطتي لي الصباح، c'est-à-dire عيطتي لي العشية. قلت لك اختي انا مش قاعد باش الطفل مش يروح كل يوم لسطيف ومش كل يوم يروح لطنجة، فهمتي؟ الله يبارك فيكم. bon نبداو نعطيكم شوية سلعه ومن بعد نخرجوا للسوق. بالنسبة للحطب كاين الحطبه هذه تاع فراشه، هذا صنع تركي، هذا حطب احمر بالضمان بكلش، ما في الغسيل ما يصرى له والو. كاين الشكل هذا مقسوم على 4، كاين الشكل هذا تاع 3 تاع مكسرات، كاين هذه تجي فيها 4 حبات تاع les sauces تاع مايونيز هريسه تاع، كاينه هذه تاع 2، كاينه هذه، وكاينه طويلة هذه. هذا ال bois rouge، كاين les motifs بزاف. أميرة قال oui أختي رانا نديرو الشيعة برك، وبارك الله فيك. ولا ما عجبتكش كيما نقولو الشيعة تاعنا، ماذا بيك تقدري ديري désabonner la page برك، ما فيها والو، هذا ما كان. وبارك الله فيك. والحمد لله يعني les clients تاعنا كامل يعرفوا التصرفات تاعنا، يعرفوا باللي هضره وقص. واش راح نقول، ما عجبتكش désabonner la page وما تفرجيش فينا في ال live. ايوه بس قاعد اشوف الناس. خويا هذوما البلاطوات كبار ذهبي، شحال تاع الحطب والله درنا live ساعة ساعة مع تم. وال live واش نقول لك، كاين set de table هادو ال argenté في ال noir في ال doré، كاين في ال carré، كاين في الريشه، كاين الريشة الخضراء، كاين هكذا. بالنسبة للحطب، ها هو الحطب تاع البومبو، كاين هكذا. هذا bambou، c'est-à-dire قصب السكر. كاين بزاف les motifs هكذا، كاين هكذا. وجميع واحد يتفرج يبارطاجي لنا ال live، وبارك الله فيكم. كما يقولها فضلا وليس امرا. بالنسبة للتوصيل ان شاء الله السمانه الجاية راح يكون توصيل. نكملوا الضغط هذا برك تاع ال solde والاخر، وباذن الله يكون التوصيل. بزاف ولايات بزاف معنيين بالتوصيل، من بينهم Alger، من بينهم الصحراء، من بينهم واش نقول لكم اليزي، من بينهم تمراست، ادرار، غردايه، ان شاء الله المسيله، ان شاء الله ممكن تبسه، ممكن بزاف. عندنا هذه ثاني تاع بيتزا ولا كل واحد واش يحب يدير فيها. كاينه هكذا زوج قلوبه، وكاينه تاع 3، وكاينه تاع 4. قولنا les prix s'il vous plaît. les prix ما نقدرش نديكلاريكم les prix في ال live، نديكلاريكم غير تاع ال solde. اما بالنسبة les prix تاع السلعة normal ما نقدرش، هاكم تشوفوا معنا وخلاص. صح كاين qualité هذه تاع الحطب، هذه ها شوفوا مليح MDF، هذه qualité راهي رخيصة. وهذه la qualité هذه راهي بومبو قصب سكر. كي تهز حاجة قلنا على سعرها، ما نقدرش. واجكم بزاف شابين، الله يبارك فيكم. كاين عندنا هذو تاع البيتزا، ودوك نعطيكم المحل الثاني تاعنا اللي يبيع ال industriel، كيما نقولوا matériel équipement، matériel تاع المطاعم الكبرى تاع كلش. وعندنا même les pièces de rechange، عندنا بزاف حوايج تاع روبوات، الماس، طياس، les joints، les mécanismes تاع كوكوطا. بارطاجيونا ال live خليه يطلع شوية، نزيدو نعطيكم نبهركم بالسلعه. صح هذو les chopes اللي راكم تشوفوا فيهم، هذا وهذا وهذا تاع واش مكتوب starry sky تاع ال moon، وكاين هذا وهذا اللي توالو، وهذاك وهذا، هذا وكرا نديروهم solde هذا السمانه الجاية باذن الله. شوفوا هذه، شوفوا الله يبارك. هذه كانت دير نهار دخلت، بعد ندزكم تصاورها، بعد نحطهم في la page. حطوا فيها les salades fruits، حطوا فيها الدلع، الفقوس، حطوا فيها مكسرات بالمغطى. تجي مع وجه هذه بقد، هذه ب90,000، راح نديروها ب90,000. كانت دير 150 ولا 140، كبيرة. هذه راح نديرها ب90,000. بارطاجيونا ال live، زيد نقول لك واش في كاش groupe، في كاش الصفحة تاعك، في ال partout، هزوا ليا بارطاجي. هاي déjà تجيك هنايا partager ديالك. les services تاع 195,000. كاين قهوة برك ولا كاين حليب برك؟ 950. هو جاي service 6، يصلح القهوة يصلح الحليب. صح نكملو مع les chopes. شوف كاين هذا هابي، فيه هكذا وفيه هكذا وفيه هكذا، وكاين طويل تاعو هذا. وكاين شو الله يبارك. ما تردوش ال privé ثانية اختي. وش راح نقول لك بالنسبة لل privé؟ وش راح نلحقوا عايشك؟ راهم في النهار يلحقونا 500 message، وكاين اللي تحب تسقسي، وكاين اللي تحب تشري، وكاين اللي يحب يشري بالجملة، وكاين اللي ما راح نردوا، اللي ما راح نخليوها. انا نردوا اللي نقدروا لهم برك، اللي ما نقدروش الله غالب. سمحونا وسمحونا وسمحونا، رانا ما نقدروش نرضيو الناس الكل. ها les messages اللي لحقوا انا نريبوندي وانا نجبدو بربعه، والناس ما تحسنش العون يقول لكم ما ريبونديش. هو مش غير اختي برك تشري تزيتي message. راهم 2000 واحد راهم راسلين message. كاين اللي عجبته حاجة يقول لك قداه، كاين اللي يسقسيك على التوصيل، كاين اللي يقول لك اعطيني ال numéro جمله، وكاين كل واحد واش يقول لك، وكاين اللي يجي يحب يسقسي من نحطوا حاجة بقداه. هذه شوف برك مسكين. شحال السوق تاع القط؟ نروحو باذن الله. بارطاجيو ال live، بارطاجيو le max. اي واجدة راهي برا في ال sachet، كرتونة وال sachet هذيك. اسمع قول له la cage يديها، لا عاد يديها هذيك ساعة. الحبة هذه تديها، دبر راسك لا تديها وكي ديرها في ال sachet طول. توصيلات تيموشنت كاين حمبوك باذن الله راح تكون كاينه تيموشنت. رجعوا علينا في التعليقات فقط ان شاء الله، بربي ان شاء الله راح نرجعوا، بربي ان شاء الله. شهور نحاول نظهر معاكم ونشري عليكم ما قدرتش. هلا غالب عباسي رقيه، هانا بشوية بربي ان شاء الله دوك نريبونديو عليك، وبربي ان شاء الله دوك تشري لينا وتفرحي بارطاجيونا ال live maximum. واش فيها زعما كي تبارطاجي ال live؟ ماك راح تخسر والو. دوك بربي ان شاء الله نعطيكم السلعة كامل. ابقاو معنا وبارطاجيو معنا ال live كاين كلش كيما les presses تاع الطليان، ها هم عندنا تاع الاسبان، عندنا تاع la Chine، عندنا تاع partout ب les couleurs tous les modèles، كاين كلش تاع les épices هادو، فيهم les couleurs، فيهم les modèles، المدوره الكبيرة الصغيرة. يامات ونجي البلدة عند خويا، اني مشتري تاعكم ديما نتعامل معاكم يا خويا، mais كورونا حبست لي. الله غالب، الله غالب على الناس كامل ان شاء الله. شوفوا البلاطوات الله يبارك، شوف انا نحاول نصور لكم كل ان شاء الله باذن الله. كل مرة نطلق لكم حاجة، وكل مرة نصدي لكم حاجة، وكل مرة نديروا حاجة. وانا مع فوضى، انا مع الفريزر، انا ان شاء الله راح نوفر لكم حانوت جديد ان شاء الله الفوق. انا نخدموا في راه نحلو magasin كبير ان شاء الله، spécial تاع gros détail، وحاجه يعني حاجه ليكش برك. الو، واش عندك؟ قلت لك بالنسبه لازم الضوء ولا الصواب. شحال طول باش انا نخرجوا برا، كاين الصوت، كاين بلاطوات، هادو صوت، كاين هكذا. واش جبت لنا الغرايف؟ صحيت، ها جابوا لنا الغرايف، ها حال يشوفوا الغرايف. جبت لك ماماك. ها. كلها بارك الله فيك، ها معنا الغرايف. ها. مرحبا بكم الغرايف، ها. هاك ادم، ها اروى.